الملكة مريم بن مولاهم كل عام تعمل لنا l'anniversaire نتاعها، نعديو معاها برشا جو. فما اللي يتبعوها، فما اللي نبروا عليها، ثم اللي ما يحبوناش نتبعوا، ولكن في النهاية الناس الكل راهي تتفرج في العيد ميلاد هذايا، يحبوا يعرفوا شكون جا وشكون ما جاش. زعما الملكة مازالت محافظة على علاقاتها وعلى محبة الناس اللي تحضر لها كل عام. أنا متأكدة اللي c'est vrai. صديقتي وزميلتي ليندا الذبيبي كانت موجودة في l'anniversaire هذايا، باش تجيب لكم مقتطفات من العيد ميلاد. عيد ميلاد اختارت باش تعملوا وين انا عرست، donc هاكا نحن راهو ديما نتبعوا في بعضنا وديما جونا جو واحد. للاسف انا مش نكون موجودة في l'anniversaire لاني باش نكون en voyage، donc happy birthday مريومه. يا للا كل عام وانت حياة بألف خير، إن شاء الله ربي يعطيك ما تتمنى. joyeux anniversaire. كل عام حفلتهن، كل عام نستناو عيد ميلاد مريم بن مولاهم باش احنا نعملوا جو والفنانين يتلماو، ومريم بن مولاهم لمتنا. تونسنا لمتنا، وانتي لندودة عشرة عمري ونحبك، وشيمومة اللي فصعت بيا في باريس. في باريس. اما انا عملت في عيد ميلادي في صالة متاع عرس شيماء، tellement عجبتني و salle top واقوى salle في تونس، قلت خلينا نتبع شيماء. والله انا الحقيقة نعرفها صاله افراح نتاع عروسات، انا تو ما عرفتش جيت العرس مريم بن مولاهم ولا ال fiançailles ولا العيد ميلاد. هو عيد ميلاد وفما حاجة اخرى، اما انا فهمت انا surprise، معناها يتفرجوا في l'anniversaire في الروبورتاج الكل فما surprise. انا من قلت لك ما تقولش ليندا، ديما ليندا فرحتني. ما قلت شيء. اي قلنا surprise، اي فما مع العيد ميلاد حاجة. donc نورتوني تونسنا ديما في اي مناسبات واي افراح، ديما تونسنا لمتنا. نشكر سي عبد الحميد بن عبد الله. donc نحب نشكرك انت ليندا، نشكر اللي عمل لي المكياج ديدو، واللي عملت لي décoration ال ballon هو اليوم ايمان، نموت عليكم. ونحب نعمل زاد remerciement لنا زكية هدهود هيديا اللي vraiment سيبت لها الدنيا الكل، عملت لي ال salé وال dîner وكل شيء، يعطيها الف الف صحة، vraiment top top top. وكالعادة والعويد فرقة هيثم الهاني number 1، نحب نشكر هيثم الهاني ونشكر كل صحابي اللي جاو واللي هناوني، que ce soit من ليبيا، من تونس، من برشا. يمكن زاد نجيب نصيف زيتون، قال سمعت انا، قال يكمل السهريه يجيني. هذه المفاجاة؟ لا مش هذه المفاجاة. كان هذه مفاجاة، مالا شنو اللي يستنى فينا حاجة؟ قالوا لي باش يجي يعمل عليك طلة، ما زلت ما نعرفش، يمكن يبدل رايه يمكن ما يبدلش. donc نحب نعمل remerciement الناس الكل اللي فرحت لي، كل الفنانين، كل الفنانين، ما نحبش نذكر واحد وننسى واحد. ونشكر فرقه هيثم الهاني. ويا شيماء فرحتي شوية شوية هكا ناقصه شوية، خاطر شيمومتي انت زاده نحبك برشا يا روحي، خاطر عشرة عمري زاده اختي. donc شنو spécial في l'anniversaire السنة؟ spécial احنا كل عام نخدموا anniversaire، اما شنو الحاجة spécial السنة؟ اني انا spécial هو bon على عمناول ماخذه حريتي، معناتها لابسه واخذه راحتي، فما كل شيء جديد. حسيت لا لا، فما قلب جديد، روح جديدة، حياة جديدة، عام جديد، دخلت في عمر، donc كل شيء جديد في جديد. قداش العمر مريم؟ صعيب علينا يا بنتي، كل عام نقول، اما انا ما يهمنيش ومانيش قايلته، عمري 60 عزوزة. ان شاء الله كل عام وانت حيه بالف خير، وان شاء الله يا ربي يعطيك ما تتمنى. يعيشك يعيشك، بالحق فرحتوني على الاخر، خاطر بالحق عائلتي تونسنا، فهمت؟ و l'équipe الكل كان ما تجيوش نحس حاجة ناقصه، كان في رمضان، كان في المناسبات، في العيد ميلادات. بصراحة بالحق تونس انا بنت الدار من الحق، نحب بالحق ديما نقول نحب نعمل remerciement toute l'équipe اللي وقفوا، نانا زكية، هيديا، فوتوفان، هيثم الهاني، والفنانين الكل الكل الكل، وما زلنا. يفرحوا déjà، هما déjà يقولوا لك يعطيها الصحة مريومه، ديما في عيد ميلادها لمتنا احنا، حتى الفنانين ما نتلموش في عيد ميلاد مريم بن مولاهم اللي كنا نتلموا. كلهم يتلموا مستانسين هكاكا. واجا تو ناخذوا حد زاد حبيب قلبي على الاخر، صلوح. Donc هذا هو المباشر انا. توا انت ملي صغيرة كل عام تعمل عيد ميلادك، واحنا نعديو برشا ينقدوا، يقول لك اوه. خليهم خليهم، اغزر كانت عرس ينقدوا، كانت تخطب ينقدوا، كانت تعمل عيد ميلاد ينقدوا، كانت تعمل عيد كبير وتعمل فيه هكا جو الكل ينقدوا. Donc وحنا شنو نقولوا لهم؟ كلمتك شنو؟ موتو فتفيتو، انا الملك. صلاح عزيز نحب، الحق نحبه برشا صلاح. اجا صلاح كل عيد ميلاد مريومة حاضر صالح عزيز. هذيك بنتي واختي وعشيرتي وعزيزتي ونحبها برشا. دلولتنا. مش دلوله، يا ريتها الدلوله، اكثر من الدلوله، العسله هذيك الغاليه. شوف، انا عيد ميلاد مريم بن ملاهم حدث عندي انا مسرع. حدث لنا الكل. حدث. تونس الجمهورية الكل. Effectivement، والله نحي كل شيء، يعني حدث، الناس تحبها، عامله جوها، عندها كونها، عندها جنتها، وخلف هذا ودون، والفنانين الكل تموت عليهم ويموتوا عليها. هذه اول حاجه. Secundo، انا نشيخ كي نقابل مريم ونجي quoi que ce soit في عيد ميلادها ولا في سهريه ولا حاجه، باقي شيخين وما شاء الله علينا، وان شاء الله كل عام هي بحي بخير، وان شاء الله دي كل عام واحنا ملمومين مع مريومه. من الناس الحلوة سيئه. يا سيدي يا جماله ماله الضغط كتير عليه، ما تقرب مني حبة. لا لسه شوية حبة. كل سنة وانت طيبة يا أحلى مريومة في الكورة الأرضية. ديو هايل هذا. عنا ديو، ما فما scoop. برشا سكوبات في عيد ميلاد، انا نستنى بدقيقة والدرجة. فما scoop انا وصلوح ان شاء الله، حاجة باش تكسر الدنيا بالحق. باش نشوفوا مريم بن مولاهم تغني. ما نعرفوش، ما نقولوش. On brûle pas les étapes. عندها المواهب. عندها الله حد ما عندها برشا مواهب. والغنى مو رقاصة يا حبيبتي. زيد. اي ان شاء الله كل عام وانت حي بخير. حسيلو ميرسي وجديدة هكا المرة دي أنا الملكة بالرسمي، لبست لكم التاج. حمدي سيلا والجو المصري والغناء المصري، اول مرة انت في anniversaire مريم بن مولاهم الملكه، سامحني. الملكه هي اول مرة نجي ومحلاه الجو spontané على الاخر، وجينا فرحنا لها وان شاء الله ديما فرحانين. شنو تقول مريومه؟ كل عام وانت بخير، وان شاء الله يا ربي يعطيها ما تتمنى. اش قولك في الجو اليوم في عيد ميلادها؟ طيارة على الاخر، انت ريت الجو اللي عملناه وريت l'ambiance الحلوة. ومريومه تستحق باهيه وقلبها باهي وتستحق كل خير مريومه. قولوا لها ان شاء الله كل عام وانت حيه بالف خير. Joyeux anniversaire مريومه. تقول مريومه اليوم بمناسبة عيد ميلاد؟ نقول لها كل عام وهي حية بخير، وربي ان شاء الله يعطيها اللي تتمنى، وربي ينجحها، وان شاء الله ديما في تألق وفي نجاح، وديما وهي ان شاء الله يا ربي يشوفوها عروسه ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله. وانتي زاد عايش بنت. وشنو تعمل فيك هكا قبل بجمعه من l'anniversaire؟ برشا stress. والله لا pas de stress، هي elle se débrouille toute seule، تبارك الله عليها، elle gère tout toute seule. انا نجيك كيما اي ضيفه. ما تعبك في حد شيء. Absolument. ان شاء الله الناس الكل كيف. يعيشك كيف والله. اليوم anniversaire الملكة مريم بن مولاهم، شنو تحب تقول لها؟ نحب نقول المريومة ان شاء الله كل عام وانت الملكة، ان شاء الله كل عام وانت الجمال، ان شاء الله كل عام والتاج ما يتنحاش من راسك، على خاطر هي وقت قالتها الكلمة يلزمها تكون مش مجرد كلمة، تكون كلمة وتتطبق. هذاش نتمنى ان شاء الله كل عام وهي بحياة بخير، ونانا زكية تتمنى لها السعادة وتتمنى لها الف خير. كالعادة ولا لا يقطعنا عادة، bien sûr كل عام ان شاء الله كل عام هي حية بخير. مريوم الغالية اختي العزيزة ان شاء الله كل عام انت حية بخير وربي يعطيك على قد قلبك. كالعادة هذيك ولات عادة، مريوم هبالها وشيختها كي تلم صحابها وتلم ال famille الكبيرة وال famille الصغيرة نتاعها بحذاها، donc هذيك مريومة. في بالك اليوم عيد ميلاد الملك؟ في بالي الملكة وتستاهل أكثر من الملكة. مريم بن مامي بن مولاهم ولا شنو، استغفر الله رب العالمين. من اللي صغيرة مشينا، من اللي صغيرة. على كل حال إن شاء الله جيها مكتوبة وإن شاء الله نفرحوا بها ما أكثر، وديما كل عام تتحفنا هي بالعيد ميلاد وتشيخنا ما نكذبش عليك، وتسهرنا سهريات حلوة وإن شاء الله فرحتها. ان شاء الله في فرحتها نتلموا هكا، وان شاء الله فرحتك انت زيادة. مرحبا. الملكة حبيبتنا وحبيبة كل الجماهير، نهنيك يا ملكة ونقول لك ألف ألف مبروك، وإن شاء الله بالبركة والهناء ولا ينحيك يا ملكة، وإن شاء الله ديما حية ألف ألف خير، وإن شاء الله نحضروا لك في عرسك، لأن نستناو في عرس كبير برشا باش نعملوه للملكة، وإن شاء الله اللي يشاهدوا في تونسنا يتمتعوا بهذا العيد ميلاد الحلو. سهرية تهبل، ربي يعطاها على قد قلبها. مريومة قلبها بيه. الفنانين كل حبوها وكنا نجريو رغم اللي عندنا برشا ارتباطات والتزامات، فحبينا نكونوا حاضرين في السهرية نتاع مريومة ونقولوا لها happy birthday to you، إن شاء الله كل عام وأنت حي بخير ولا ينحيك يا مريومة، نبوسك برشا. العسولة الدلولة متاعنا هذيك ما نجمش ما نجيش الملكة، أحسن مريومة عنا، دلولتنا عسولتنا عسولة ال domaine مريومة. شنو تقولها اليوم بمناسبة عيد ميلاد؟ هي لما حالة تعدت لها سهرية تهبل هكا ولا؟ أنا نقولها que du bonheur ma chérie، succès، amour، santé وبرشا فلوس. عيد ميلاد حبيبة قلبي ومريومة تستاهل كل خير ونحبها برشا، نحبها علاش؟ خاطر إنسانة طيبة، غير اللي تشوفوه راهو في ال télé، مريم راهي إنسانة تهبل تهبل تهبل، قولها لهم ديما راهو بالحق إنسانة تهبل وطبيعية، راهي هي هكاك راهي عسل الدنيا. donc أنا ما نجمش أكيد ما نجيش المريومة العزيزة الغالية، وإن شاء الله يا ربي كيما اليوم نشوف فرحتها ونفرح بها ونشطح ونعمل لهم هذوكم الكل، نقول لها يا ربي يا مريومة العزيزة الغالية إن شاء الله كل عام وأنت حي بخير يا عمري، يعطيك ما تتمنى ويعطيك على قد قلبك الطيب، وشوفك عروسه ونرتاح منك. صفصوفه انت اول مرة في عيد ميلاد الملكة اليوم مريم بن مولاي؟ اول مرة نحضر في anniversaire، قبل كانوا يجيوني خدمة donc يجوني des empêchements، donc ما نجمش نجي. اليوم فرحانة برشا المريومه، نقول لها كل عام تحية بخير، ان شاء الله يا ربي ديما الضحك على وجهك، ان شاء الله ربي ديما يعطيك النجاح، يعطيك على قد قلبك، surtout على خاطر القلب الكبير بالحق الناس ما تعرفش مريم بن مولاهم. C'est نقولوا بلغتنا التونسية ديغورديه، مراة بألف ألف راجل، اما en même temps قمة الانوثة وعلى راسها تاج، ومش احلى مش اي تاج، بالحق تاج الملكه. نحبها برشا وبرشا اعلاميين يحبوا مريم.